اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. الحقيقه يسعدني ان انا اقدم لكم كتاب جديد عملته، اللي هو Illustrated Differential Diagnosis. كان من ضمن احلامي الحقيقه ان انا اعمل للاطباء وطلبه كليات الطب حاجه differential diagnosis تكون فيها illustrations مع الاكس رايز والاي سي جيز بتاعتها. الموضوع هنا بنناقشه من جميع زواياه تقريبا، يعني ما فيش ديفرنشال دايجنوزس مشهوره الا وموجوده بتفاصيل جميله جدا، بحيث سريعا جدا البني ادم مثلا داس هيدك او هيدك مع فوميتنج او كذا كومباينيشنز برضه موجوده. هيدخل على الايه التوبيك في كام سلايد سريعه جدا زي اللي هنشوفها مع بعض دلوقتي. بيتناقش الموضوع بالإلستريشنز بتاعته، بالاكس رايز، بالاي سي جيز، بالكلينيكال مانيفستيشنز، الصور بتاعتها سواء كلينيكال ساينس او شرح للسيمتومز، الايكوكارديوجرافي، التراسونوجرافي للابدومين، الراديولوجي بانواعه، الصور كلينيكال مانيفستيشنز تساعد في التشخيص، مع كومنتس سريعه جدا تساعد الايه الدكتور او الطبيب او الطبيبه او الطالب في ان هو بسرعه شديده جدا يقدر يقلب في الكوزس او الديفرنشال دايجنوز بتاع الموست كومن كومبلين، واعداد كبيره جدا، مفيش حاجه تقريبا مش موجوده الحمد لله. حتى السكين ديس اوردرز موجوده فيها. بنشوف سيتي سكانز متنوعه، بنشوف هيستوباثولوجي سلايدز، بنشوف بيريم انيماس وغيره وغيره، اكس رايز، مع الشرح المبسط السريع التقليدي بتاعي اللي انا بحب اعمله. الصور دي من داخل هذا الكتاب اللي هو متاح حاليا على midlearn.us، واللينك هحطها لكم في يا اما تدخلوا على midlearn.us على طول، ودي زي ما قلنا دي فيور بنشوف من خلاله اليوتيوب نفسها بس بطريقه اسهل يعني من التقليدي، وتدخلوا على الاي بوكس، او ان هو تدوسوا على اللينك اللي موجوده هتدخلوا على الاي بوكس. اللي يحب يقتني هذا الكتاب اهلا بيكم، يداونلود على السيلفون ويقدر يستخدمه ويساعده جدا في التشخيص او يساعدها في التشخيص. كتاب الحقيقه من الحاجات اللي اسعدني ان انا اكملته، مئات الصفحات، يعني انا بس هي صفحه 846 ولسه. فمن الكتب الحقيقه اللي اسعدني اني عملتها لي، كان احد الاحلام ان انا اعمل حاجه كده مبسطه وسريعه. فاهلا بيكم، ادخلوا على اللينك دوسوا عليها وتقتنوا الكتاب، او انكم تدخلوا على midlearn.us وتدوسوا على الاي بوكس وسيكشن وهتلاقوا ايه الالستريتد ديفرنشال دايجنوزس. واهلا بيكم معنا دائما في midlearn. شكرا جزيلا. باي باي.